اختار الوردي. الوردي. والوردي بيه يا يوسف. ها هي اي. الف مبروك 150,000 دينار. راحت ويانا يوسف. يا الله ربي يوفقكم ويحفظكم. الف مبروك، تصفى بالعافية يا رب. شكرا جزيلا على اتصالك، تحياتي للاهل كلهم وكل اهالينا بمحافظة ميسان الحبيبة.